سيداتي وسادتي، اليوم عندي الطيارة ان شاء الله مع ديك 6، يعني 5 ديال المغرب. يا شيبي. خويا. يا حبيبي. برمضان، برمضان. انا برمضان تشوفوا. سير الله يسهل عليك. سلامة. شكرا بزاف، انسان رجل عظيم الاخوان، والله حتى انسان رجل عظيم، تبارك الله عليك. لحظة ساعة الوداع. عاد حضن، والله العظيم توحشني بزاف، اقسم لك بالله. والله لا توحشك انت والكبده، قسم بالله والله، بس لازم تيجي شو. لا بص، انا هاجي لك المغرب، هاجي لك المغرب، ولكن هاجي لك بالكبد، والله هاجي لك يا حي المولاي رشيد بالكبد. والله اوه. هاجي لك دربنا. بالكبد، تعالى. شكرا بزاف. حبيبي حبيبي. شكرا العمدة على كل شيء. هتجيب لنا البكيه، صافي غير صاحبي. عمده، سلام يا صاحبي. هاد اللقطة دايرة عادل امام، الكبده. واه كيعيطوني دابا نطلعوا للطياره. الريلا راه تلاح الاخوان، بلبلوها. داك الحب كامل غادي نقرا فيه كامل الاخوان. تهلاو في راساتكم، كنبغيكم بزاف. انا نوصل ونشوف شنو وقع في هاد الريل. التبلبيله التبلبيله. السلام عليكم هي الاولى الاخوان. احنا يلا وصلنا دابا للمغرب، الحمد لله. بلادي يا زين، تبارك الله عليكم الاخوان. اش بعدا بعدا؟ لا في story جاي، في story جاي. سيسا، تبارك الله عليك، ان شاء الله. صحابنا نقول لك يلا سير، الله يعاونك. كاين شي كبده، كاين شي. واه سيسا، ترى واحد جوج جاني دابا تقريبا 3 ديال الليل، واحد جاني راه قبيلة، راه من حي ولا وصلت حتى الاول فيها الاخوان، مازال ما لقيتش. ايامات الكبده بدرهم. الله عليك الشاف، وتا هادشي راه بنين تا هو راه. أوه. فين ضربت واحد الكبده بدرهم؟ والله الا كنت كنضرب كبده بدرهم في مصر. زيد زيد شي خبيزه، الله يرحم الوالدين، زيد. تبليت انا بهاد الماكله. مزيان، تبارك الله، صورنا معاك، تبارك الله على الموضوع. تحياتي، الله يحفظك يا حبيبي، الله يحفظك.